شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث تقدم لكم ماكينة لحام أكياس دواسة قدم ماركة المهندس منسي. الماكينة شغالة على كهرباء المنزل العادية 220 فولت. الماكينة بتلحم بنظام الضغط الحراري من خلال دواسة قدم. الماكينة بتلحم على أكياس مختلفة من بولي أمايد أو ألومنيوم أو ميكس باب أو لامينيشن. الماكينة عرض المسطرة بتاعتها 65 سنتي. الماكينة مزودة هنا بستاند بحيث ان انا احط عليه المنتج بتاعي او الكيس بتاعي اثناء عملية اللحام. الستاند ده بينزل ويطلع بارتفاع مختلف. الماكينة مزودة بسلك اللحام من النيكل كروم، موجود اعلى منه طبقة من التفلون الحراري. عندي هنا ده مفتاح الباور بتاع الماكينة، ودي لمبة بيان للماكينة شغالة. نفصل ونشغل مفتاح الباور كده طفت كده نورت. دي فيوز لحماية الماكينة من ارتفاع التيار المفاجئ. ده تايمر بيتظبط على درجات مختلفة من 1 لغاية 9 على حسب خامة الكيس بتاعي وسمكه. ودي لمبة بيان الحرارة بتنور أثناء عملية اللحام. أول ما بتنتهي توقيت اللحام اللي أنا ظابطه اللمبة بتاعتي دي بتطفي. هنجرب على منتج اللي معانا هنا في كيس من الكيس اللي معانا كيس من البولي أمايد. نحط الكيس على مسطرة اللحام، ندوس على دواسة قدم، تم عملية لحامه. هنجرب لحام كيس من الميكس باب، نزود وقت اللحام لأن الخامة شد. نحط الكيس بتاعنا على مكنة ونشوف عملية اللحام بتاعتنا اهي. ماكينة لحام دواسة قدم قدم لكم من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. قدمه لكم محمد عبد الله تحت إشراف المهندس أحمد حسن مدير فرع مدينة نصر.